بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله النهارده هنبدا الورك شوب الثالث من السكيلز اوف رايتنج جاسترونترولوجي شيت. برحب بكم جميعا تاني. معانا ان شاء الله من الاستاف، معانا في الاسم زميلنا الدكتور محمد حسين والدكتوره ايه والدكتور اسلام الشناوي، ومعانا زملائنا، ومش عايز اقول ابنائنا لان احنا يعني لسه قريبين في السن من بعض، الطلاب بكليه طب كفر الشيخ. ان شاء الله هنبدا النهارده. احنا التارجت الاولاني، الهدف السكيلز بتاعت الرايتنج للشيت، وده شيء شويه مختلف عن امتحان الاوسكي اللي احنا غالبا بنمتحن بيه في اخر السنه وفي الاند راوند اكزام. لكن هنتعلم من بعض، وهنعرض برضه هنا ان شاء الله موديلز للاكزامبلز بتاعت الاوسكي، وهنتكلم عليها زي ما وعدتكم في ورك شوبس او ويبينارز عن الاكزام. فما تشغلوش بالكم بالاكزام، اتعلموا عشان العلم، عشان تبقوا سكيلفول. موضوع الامتحان زي ما قلنا قبل كده مش هو التارجت بتاعنا خالص. ان شاء الله كلكم يعني ممتازين وهتجيبوا درجات كويسه، لكن اتعلم للعلم. هنبدا النهارده ان شاء الله، والنهارده هنفوكس على حاجتين في اللوكال اكزامينشن، انسبكشن اند اوسكالتيشن. دكتور اسلام، انا هيبقى معايا ان انا هحرك لك السلايدز. اتفضل يا دكتور اسلام. السلام عليكم. هنتكلم عن الانسبكشن والاوسكالتيشن. اول حاجه احنا يعني الانسبكشن والاوسكالتيشن مش بنعمله غير بعد اول حاجه ما انتروديوس يور سيلف وتاخد كونسنت، وبعد كده تعمل جنرال اكزامينيشن، وتعمل بقى تبتدي اللوكال اكزامينيشن. ده بيبقى في الشيت اللي هو ايه، الشيت لما تيجي تاخد شيت كامل، ما عدا بس اما تبقى ايه داخل على اوسكي ستيشن. دي بقى اللي انت بتعمل انتروديوس يور سيلف، وبعدين تاخد كونسنت، وبعد كده ايه تعمل بقى تشوف ايه الاكزاميند بارت اللي انت هتاخده، وتعمل فيه يعني اللي هو خاص بموضوع الاوسكي. خلاص. انا بشكرك قوي يا دكتور اسلام، عجبتنا قوي السلايد ديت الحقيقه، انه انت فعلا يا جماعه، يا دكتوره نورهان سامعاني؟ ايوه يا دكتور مع حضرتك. لو انا هكتب النهارده فول شيت او لونج شيت او شورت شيت، لان احنا كنا بنمتحن زمان، انا ما اعرفش حاليا يعني بتمتحن لونج شيت او شورت شيت كامل ولا لا. لما اجي اخد شيت يبقى انا الحاجات دي الخمسه دول هحققهم. بقدم نفسي للمريض، السلام عليكم، صباح القشطه، صباح الجبنه، صباح الفل، الحاجه من الحاجات الجميله ديت، وبعدين انا الدكتور فلان الفلاني، وبعدين هستاذنك اتكلم معاك وابحثك، وبعدين بعمل جنرال اكزامينيشن. انا طبعا بتكلم على شيت جاسترونتولوجي، فخلاص هيبقى اللوكال بالنسبه لي الابدون، فهعمل جود اكسبوجر للابدون. ده غير امتحان الاوسكي. لو انا بقول لك سؤال الاوسكي بتاعك انسبكت ذا ابدون، زي ما انا هجيب السلايد بعد شويه ان شاء الله، يبقى انا ايه باخد اول ثلاث حاجات اللي هم دول. معلش انا هستخدم البوينتر بس عشان لو في فرصه يساعدنا. تمام. بستخدم ان انا احيي المريض واقدم نفسي والكونسنت، دول اساسي. وبعدين مش محتاج بقى انا اخش اعمل اكسبوجر وبعدين اخش على الجزء اللي انا اعمله اكزامينشن على طول. تمام. فاختيار موافق يا دكتور اسلام. ودايما انا احب السلايد دي تكون موجوده معانا. الاسكال كونسيدريشن في ميثاق عالمي لحقوق الانسان، وفي ميثاق لحقوق المريض. وانتوا داخلين المستشفى الصبح هتلاقوا في يافطه موجوده عند المدخل الريسبشن بتاع المستشفى، مكتوب عليها حقوق المريض. من حق المريض حاجات كتير، من ضمن اهم حقوقه الحصول على خدمه طبيه يكون موافق عليها، ومن حقه ان هو يرفض تقديم او استقبال الخدمه الطبيه في اي وقت تحت اي ظروف بدون اي خوف من العقاب، الا فيما يهدد حياته ويهدد المجتمع. زي موضوع الكورونا اللي احنا فيه اليومين دول، مفيش حاجه مريض مثلا انفكتد ويقول لك لا انا مش هاخد العلاج او انا مش هتعزل. ده وضع مختلف. ماشي يا دكتوره نورهان؟ ايوه يا دكتور. ده سلم مجتمعي، ده امن مجتمعي. ما ينفعش المريض ليس له حق الاختيار ان هو تو بي اوبليجيتد انه يجبر انه يتلقى الخدمه الطبيه، لان انا هنا بقفل السايكل بتاعه الانفكشن اللي ممكن تهدد المجتمع. طيب ليتس بروسيد. دي الجمله اللي انا ما كنتش فاهمها يا دكتور اسلام، اشكرك ان انت وضحتها لي. انه ما عدا في الاوسكي ستيشنز انت ايه زي الايتم اللي بتخش عليها على طيب انا اصرت ان انا احط الجزء بتاع الاوسكي ده صوره من امتحان الاوسكي اللي احنا بنمتحن عليه يا جماعه. شايفاه يا دكتوره نورهان؟ ايوه يا دكتور. ده موديل موجود هتمتحنوا عليه اخر السنه.
وبتمتحنوا عليه اند اوف ذا راوند. الكلينيكال اكزام بتخش تسحب ورقه كده، وبعدين الاكزامنر يقول لك سؤالك الاوسكي انسبكت ذا ابدو. اقرا يا دكتوره نورهان رقم 1 و2 و3 كده. Student introduce himself to the patient. تمام. Take consent and explain the maneuver to the patient and the patient in a good manner. وبعدين exposure of the part to be examined. جميل. يبقى انا هنا قدمت نفسي، حييت المريض، خدت منه كونسنت، عرفته انا هعمل ايه، وبعدين دخلت دايركت على الايه؟ على الاكسبوجر. لا عملت جنرال اكزامينيشن ولا عملت حاجه من دي خالص. ودي الايتمز اللي انا هنتكلم عليها دلوقتي ان انا هحاسبك عليها. بس الفكره في الاوسكي ان انا اوبزرفنج يو، ان انا يعني شايفك وانت بتشتغل، فبقيم انت بتشتغل صح ولا لا، وبتجيب فايندنج لو تقدر الفايندنجز واضحه ولا لا. تمام؟ ماشي يا دكتوره يا دكتوره نورهان. غير بقى في الشيت انت بتكتب وباجي اناقشك ساعات ما ببصش وراك. الاوبزرفز غير الشيت خالص. تمام؟ فاحنا برضو هنعمل هنا بلند من الاثنين، السكيلز بتاعت انك تكتب الشيت، وفي نفس الوقت لو انت هتكتب لهم شيت، وبرضه ندربك على الموديل بتاع ايه؟ الاوسكي. طيب ليتس بروسيد. ده نفس النسخه بس بالعربي. تمام؟ لوكال ابدومينال اكزامينيشن. احنا عارفين يا جماعه ان اللوكال ابدومينال اكزامينيشن عباره عن الاربعه ايتمز دول، اللي هو الانسبكشن والبلبيشن والبركشن والاوسكالتيشن. اتعلمنا على هذا الترتيب، لكن زي ما قلت لكم الكلام ده حتى احنا يعني لان هتلاقوا برضه على قناه الكابل المفتوحه فيديوهات مسجله عن اللوكال اكزامينيشن. الترتيب ده عندنا بدا يتغير، بقى واحد بعد منه اوسكالتيشن، بعد الانسبكشن اوسكالتيشن، وبعدين بلبيشن وبركشن. ليه يا دكتور اسلام تعتقد؟ عشان لو عملنا بالبيشن ممكن يأثر على الاوكالتيشن يا باشا. ازاي؟ على البروستالسيس. الله ينور عليك، ممتاز. ده سؤال اورال خفيف كده يا جماعه، بنبدا نشوف فيه الناس المركزه. ليه يا ابني انت قلت اوسكالتيشن قبل ما تقول بالباشن وبركشن؟ لانه المانيبيوليشنز اللي ممكن تتعمل بالبلبيشن او بالبركشن بتزود الريت اند فريكونسي اوف انستانال ساوند، اللي هنتكلم عليها في الاوسكالتيشن مع الدكتور اسلام بعد شويه. ماشي يا جماعه؟ واضحه يا دكتوره نورهان؟ ايوه يا دكتور واضحه. يبقى احنا عرفنا ليه احنا بنقدم الاوسكالتيشن على البلبيشن والبركشن. طيب ليتس بروسيد. دكتور اسلام السلايد دي انا ما فهمتهاش، ممكن توضحها لنا وللزملاء تقصد بها ايه؟ هو يا باشا في الانسبكشن يعني اهم حاجه برضو عشان تاخد الدرجه ان انت الحركه بتاعتك يعني المكان بتاعك ان انت بتقف على جنبين، تقف على اول السرير وتنزل لتحت، وتقف على الجنب وتنزل لتحت. ده البوزيشن. اليمين او على اول السرير يا باشا، اللي هو يعني بتقف ايه؟ بتقف من قدام السرير والناحيه اليمين من السرير عشان تبص على العيان تنجيشن. تمام. يبقى معلش انا هرسم رسمه صغيره كده لو تسمحوا لي، مع ان انا خايف في الرسم، لكن اهو ده السرير اهو يا دكتور اسلام. تمام؟ بس ده معلش سرير من بتاع زمان، اللي هو معلش ده رجلين السرير. تمام؟ وهنا راس المريض اهو. تمام؟ المريض نايم. تمام يا دكتوره نورهان سامعاني؟ يا دكتور سامح. يبقى انا الاول عشان اعمل انسبكشن مظبوط لازم اختار بوزيشن مظبوط. البوزيشن بتاع المريض احنا اتكلمنا عليه في المره اللي فاتت، ان المريض بقى نايم فلات، ايديه جنبه هنا على طول، مش محطوط على صدره ولا حاجه. تمام؟ تبقى جنب منه على السرير. المريض ممكن نعمل سبورت للهيب بتاعه، وممكن احط سبورت خفيف بملايه ولا حاجه تحت الني، وايديه مفروده على جنبه، لا ايده على صدره ولا حاجه. ولازم يكون في ضوء كويس. ليه؟ لانه اي اضاءه مش كويسه ممكن تعمل لي ظل او حاجه ما اشوفش فيه. انا زي ما تقول اسلام فعلا قال ببص من حاجتين، ببص هنا انا على يمين المريض. تمام؟ فعشان اقدر ابص من هنا، وكمان ببص من عند نهايه السرير عشان دونت مس اي حاجه. البوزيشن ده مهم جدا. يعني انا بمتحنك اوسكي، لو انت ما عملتش الاثنين البوزيشن دول بعتبر ان انت ايه؟ بتالف او بتفبرك. لو انت ليفت هاندد عرف المريض الاكزامينر انك ليفت هاندد، لكن اسون ان انت رايت هاندد وده الموست كومن، يبقى انت في الانسبكشن لازم تقف في مكانين، تقف
على يمين المريض جه هنا، وعند الهايت سي زي ما كان الدكتور اسلام بيتكلم من شويه. دي الرساله اللي انت عايز تقولها يا دكتور اسلام؟ يا باشا، بالنسبه للبالبيشن بقى، ان في الانسبكشن في حاجات لازم تعمل لها كونفirmation بالبالبيشن. يعني هتحط ايديك على الايه، على المريض. دي بقى اللي انا كنت عايز برضه اقول، اللي هي زي السبكوستال انجل مثلا. وبرضه في يعني في حاجات تانية هنقولها كده، هتضطر ان انت تقول confirmation by palpation. طيب اشكرك جدا يا دكتوره نورهان. دي نقطه مهمه جدا. نعم يا دكتور. ان احنا عندنا الايتمز اوف انسبكشن اللي احنا هنتكلم عليها بعد شويه، بنحتاج نعمل لها كونفرميشن بالبالبيشن، اختلافا تاما عن ايتم كامل اسمه الابدومينال بالبيشن، هنتكلم عليه في ورك شوب ثانيه ان شاء الله. يبقى في فايندنجز الدكتور اسلام هيتكلم عليها بعد شويه، بعمل لها عادي كونفرميشن باي بالبيشن، وستيل بكتبها تحت الايتم اوف ايه، تمام. طيب ليتس موف. الكومنت يا دكتور اسلام اتفضل. هنا يا باشا يعني الكومنت يعني احنا هنا عشان باوربوينت فهيتكتب تحت بعض، لكن في الامتحان انت بتقوله في ستيتمنت واحده كده، يعني جمل ورا بعضها بس. دي اللي انا عايز الامتحان اللي هو تقصد لو انا بكتب شيت، لو انا بكتب شيت او انا بقول اوسكي برضو بقولهم كلهم ورا بعض ايتم، يعني احاول اقولها جمل يعني انا دلوقتي لو بمتحن لونج شيت هكتب ستيتمنت ابدومينال انسبكشن، والايتمز اللي انت هتقولها بعد شويه هكتبها في جمله جنب بعضها كده في جمله. طيب ليتس موف. طيب انت عايز تقول ايه من السلايد دي يا دكتور اسلام؟ هو الانسبكشن يا باشا بيتقسم كذا حاجه. في ناس بتقسمه ميد لاين، حاجات في الميد لاين وحاجات سايد زائد الباك، وفي ناس بتقسم ميد لاين وسايد وباك وجنرال، ويعني ليه كذا تقسيمه. المهم ان هم ايه يتغطوا في الاخر كلهم بس. ده واهم حاجه ان احنا ما ننساش الباك، لان الباك ده تبع الانسبكشن وعليه برضو جزء من الدرجه يعني. طيب انا الحقيقه ما اعرفش التقسيمه دي، انا ما شفتهاش قبل كده، ما اعرفش هل ده اللي انت يعني كنت بتذاكر منه ولا لا، لكن احنا في المذكره كنا مقسمينها كده، مقسمينها حاجه اوفر فيو، ومقسمينها ميد لاين ستراكشر وباك. واضح ان احنا متفقين في الميد لاين ستراكشرز وفي الباك. والاوفر فيو انت قسمتها حاجات جنرال وقسمتها حاجات سايتس، تمام صح كده؟ تمام. انت حطيت الايتمز دي تمام تحت عنوان السايد، تمام، وحطيت الاثنين ايتمز دول تحت عنوان اللي هو ايه، الجنرال، وسقط منك البي ار. وفي ناس برضو يا باشا هو البي ار يا باشا مش بيتعمل غير اما الاكزامينر هو اللي يقول لك يعني. هو البي ار الاكزامينر هو اللي جزء اصيل في الاكزامينيشن، لكن انت بس هو جزء من الابدومينال اكزام. احنا يعني في الغالب ما بنعملوش، لكن بتعرف الاكزامينر انه المفروض اعمل بي ار. تمام تمام يا باشا. يبقى انا هتوجه دلوقتي للدكتوره نورهان. يا دكتوره نورهان، لما يجي لك في امتحان اوسكي يقول لك انسبكت ذا ابدومين، بعد الثلاث حاجات اللي انت قريتيهم معانا في الامتحان بتتكلمي على دول، تقولي دلوقتي انا هبص على الابدومينال كونتور زي ما الدكتور اسلام هيتكلم. I am now evaluating the abdominal mobility of breathing for breast examination, for hernial orifices, for skin examination, the sites. تمام. Now I am examining the midline structure. وتبداي تفحصي دول، ولما تيجي تكتبي زي ما الدكتور اسلام هيقول لنا بعد شويه، يبقى ايه تقسميهم باي كان الطريقه. المهم ان احنا في الاخر ما ننساش ايتم، لكن هي دي الايتمز اللي انت مطالب انك تغطيها بالسؤال انسبكت ذا ابدومين. تمام؟ طيب ليتس موف كده مع الدكتور اسلام. هنا يا باشا اول حاجه جنرال، احنا بنبص على الابدومينال كونتور نفسه، وبنبص على الفلانك، وبنبص على الريسبيراتوري موفمنت، وبنعلق عليهم. الكونتور لو بصينا على يعني حضرتك بقى السلايد اللي وراه انا هقول اللي لقيته في الحاله. هنعمل كومنت. اول حاجه الابدومينال كونتور هنعلق عليه ان هو جنرالايزد ابدومينال ديستنشن. هو النورمال المفروض يبقى ايه، سلايدلي سكافويد. تاني حاجه علقنا على الفلانك اللي هي ايه، فول فلانك. ثالث حاجه الريسبيراسيون موفمنت اللي هي الابدومين موف فريلي وذ ريسبيريشن ابدومينال ثوراسيك. ده كده الثلاث حاجات، وعلقنا عليهم بثلاث كومنتات برضه.
طيب يعني انت عشان تدي، انا جالي هنا سؤال اهوت على الشات بيقول بنتكلم واحنا بنعمل انسبكشن ولا بنبص بس وبعدين نقول انسبكشن؟ يعني في امتحان ده الاوسكي. حسب يا باشا الممتحن يعني. طيب هتوجه انا بالسؤال ده بعد لحظات للدكتور محمد حسين او الدكتوره ايه اللي يحب يشارك منهم معانا، لكن انا هسالك عشان توضح للدكتوره نورهان والزملاء، انت حكمت على الجنرالايزد ابدومينال كونتور ابدومينال ديستنشن ده ازاي؟ هو يا باشا المفروض الابدومين بتبقى سلايدلي سكافويد، فاحنا تمام. بنبص كده من على السايد بتاع البيد ومن على او يعني بتنزل لتحت وتبص عليه، بتشوف مثلا الابدومين ده سلايدلي سكافويد ولا هو ديستندد. يعني الابدومين يعني بتبقى واضحه، يعني لو في صوره او حاجه هتبقى واضحه، لكن الصور جايه في السلايد اللي جايه. يعني والجنرالايزد ابدومينال ديستنشن ده ليه اسباب، لا الا اسايتس لا الا ايه اورجانوميجالي. احنا تمام. موضوع الاسباب هنتكلم، مش مجال الحديث هنا، احنا هنا مجال ازاي تطلع الفايندنج وازاي تكتبها. طيب انت ازاي حكمت على الفلانكس انها فول يا دكتور اسلام؟ هي المفروض الفلانك بتبقى امتي، يعني بريزيرفد ويست، الويست بتاعه بيبقى بريزيرفد. ايه هي مجرد ما الفلانكس؟ هو تلاقي ده يا باشا اللي هو اللاترال، يعني منطقه اللوين اللي هي اللاترال بارت بتاع الابدومين. يعني ذا منطقه موست لاترال بوينت الموجوده في اللاترال بارت موجوده في الابدومين. تمام. طيب الابدومينال موفمنت حكمت عليها ازاي؟ ديت انت يعني بتنزل برضو وبتبص كده على بطن العيان، بتشوف هل الابدومين بتتحرك ولا الثوركس هو اللي بيتحرك، وبتشوفها هي مينلي ابدومينال وثوراسيك ولا ثوراك وابدومينال. ودي لها اسباب ودي لها اسباب برضو. طيب. يعني يعني بتشوف الحركه اكتر في الابدومين ولا في الشيست فوق. طيب انا هختلف معاك هنا في نقطتين. النقطه الاولانيه الفرانكس جزء من الكومنت بتاع الجنرالايزد ابدومينال ديستنشن. ما بالظبط يا باشا. يبقى انا مش هحطها في ايتم لوحده، يبقى زير جنرالايزد ابدومينال ديستنشن ويز فول فلانكس. ستيتمنت تمام. واحده يا دكتوره نورهان. لما نيجي ندي كومنت على الابدومينال ديستنشن هنقول ديفيوز ابدومينال ديستنشن ويز فول فلانكس. عشان ادي كومنت على الكونتور يبقى انا لازم اشوف البطن من الجنب واشوفها من عند رجلين المريض. ما اعرفش هل الصوره باينه ولا لا؟ بصوا يا جماعه، انا المريض نايم على السرير كده، فلازم اجي من الجنب ابص عليه وابص من عند السرير عشان اشوف الجهتين، بشوف اللونجيتودنال من عند رجليه واشوف ايه الترانسفيرس من عند السايد. الفلانكس هي الموست لاترال سايد اللي موجوده في الابدوم بتاع المريض. يعني كان في حاجه رف كده ان انت لو تبص على الابدوم بتبقى سكافويد، يعني كان هي فيها نفس القصه في الفلانكس. في الانسان اللي هو اللين الايديال بتبقى الايه السايد نفس الكلام بالظبط. لما تبدا تبقى ستريت تبقى جريد واحد، تمام، وبعدين تبقى ايه بالجنج اللي ايه كانه اتعكس. ممكن تحط ايدك من ما بين السايد بتاع الابدوم والسرير، هتلاقي نفسك تقدر تحط ايدك بسهوله. في الفول فلانك ساعات تبقى الامور صعبه شويه، والكونتور بتاع الابدومن اللي هو نورمال كده بعدين يبقى فلات وبعدين يقلب، هتلاقي ايه؟ هتلاقي الابدومن ديفيوز للسنت من كل اتجاه. وبعدين هنقول الابدومن موفلي او فري موفينج مع الاسبيريشن، والباترن بتاع الديستريبيوشن طبعا مع الاسايتس ممكن يحصل ليميتيشن للابدومينال ايه؟ للابدومينال موفمنت. انا هدي بقى فرصه الكومنت للدكتوره ايه محروس والدكتور محمد. هطلب منهم بعد ما يدوا الكومنت بتاعهم ان هم يقولوا لنا لو انا بكتب شيت لازم هقول جنرالايز، ادي كومنت على الكونتور سواء نورمال سواء ديفيوز انلارج او لا، وادي كومنت على الاسبيراتوري موفمنت لازم اكتب نو يعني انفي حتى لو مش موجود. يعني لو حاجه نورمال هكتب نورمال واكتب الاب نورمال، لكن لما هيجي بعد كده مثلا في الامبلاكس كان اكتب نو ديسشارج نو كذا نو كذا ولا لا؟ اتفضلي يا دكتور ايه. وانا ليا ملحوظه في الاول على قصه ان النوم الابدومينال كونتور هو الاسكافويد ده مش عندنا في مصر اكيد يعني، الا ما كانش حد يبقى نورمال يعني، فقصه اسكافويد دي اعتقد في بلاد بره مش هنا.
فيعني ممكن كرمنا ونخس ما تعقدناش. لا مش قصة بس يعني، بس هو يعني كانوا بيقولوا مثلا ممكن نقول فلات، او يعني حتى في ناس قالت ممكن نقول سلايت بالج فروم سايد تو سايد، لكن هنقول سكافويد يبقى هتلاقي كل المرضى كل الناس عندهم جنرالايزد ابدومينال ديستنشن. طيب مش مشكله. ده تعليق يعني باي ذا واي يعني. الحاجه الثانيه ان انا شايفه الايتم لازم نعلق عليها، وخصوصا في الامتحان، لانك انت مثلا انا مش عرفني انك شفت اذا كان الامبلايكس فيها ديستشارج ولا لا، فلازم تقول لي. دي حاجات مهمه، وكل حاجه فيها بيبقى يعني ممكن تديني ديفرنشال دايجنوز مختلف. لو انت حسيت امبلايكال نيدول هتبقى تدخلني. دكتور آية، يبقى اذا في اللوكال اكزامينيشن لازم تنفي ايتم، لازم تدي كومنت على ايتم، صح يا دكتور آية؟ يبقى احنا ايوه، خصوصا انها متفقين حاجات محدده مش زي الجنرال. في اللوكال لازم تنفي او تثبت بالنص، تكتبه بالنص. اتفضلي. بس هو انا ده كان تعليقي، بس هو لازم ننفي نقطه نقطه يعني. تمام. ليك اي كومنت تاني يا دكتور آية؟ لا يا دكتور، شكرا. محمد حسين، تحب تضيف حاجه؟ طيب انا مجهز يعني بعض الصور اللي ممكن تقرب الايه القصه شويه. ده مثال لديفيوز ابدومينال ديستنشن، وده مثال للوكالايزد ابدومينال ديستنشن او سويلنج. بصوا يا جماعه اهو، انت عشان تبص على الصوره دي عشان تدي ديفيوز معايا يا دكتوره نورهان. ايوه يا دكتور مع حضرتك. يبقى انا لازم اقف من هنا على يمين المريض وابص بعينيا هنا عشان ابص تانجنشال في هذا الاتجاه، وهنا نهايه السرير لازم ابص من هنا كمان. واضح الديفيوز ابدومينال ديستنشن، ودي الفلانكس اللي احنا كنا بنتكلم عليها هنا. تمام يا جماعه؟ واضحه يا دكتوره؟ طيب هنا ده مثال للوكالايز ديستنشن. تمام. هنا الفلانكس لو انا ببص من عند رجل المريض من السلايدز ديت هلاقي انه الجزء الاسفل من البطن لا ده طبيعي، لكن واضح ان هنا في لوكالايز ابدومينال ابدومينال ديستنشن. يبقى انا اما هقول في ستيتمنت there is diffuse abdominal distension with full phalanx، او there is localized abdominal swelling or enlarged in the epigastric او upper abdominal upper abdominal region. طيب بعد كده يا دكتور اسلام اتفضل. بعد كده يا باشا بنبص على الميد لاين. هو احنا كده او كده بنعمل اكسبوجر للعيان من عند النبل لحد الني، وعشان المريض يعني اللي هو يعني بنخليها بس من عند الزيف ستيرنم لحد السيمفيسيس بيوبس. تمام، عشان برضه الجينيتاليا وكده، فبناخدهم بالترتيب. هو هنا مش مترتبين يعني. اول حاجه اللي هي السبكوستال انجل، تمام، دي بنبص عليها الاول انسبكشن، ودي حاجه بنعمل لها كونفirmation باي بالبيشن، ودي اول واحده بنعمل لها كونفirmation باي بالبيشن. بنعملها ازاي؟ بنستخدم الاثنين صامب، بنحطهم على اللي هو الزيف ستيرنال، يعني اللي هو الجنكشن زيف ستيرنال انجل. تمام، بنحطها عليها. تمام، وبنبص. هو المفروض النورمال بتاعها من 60 لحد 110. تمام. طب انا ما بقاش معايا يعني هو بنبص عليها يا باشا بحاجه اسمها صامب تيست، اللي هو بنستخدم الاثنين صامب وبنحطهم على الزيف ستيرنال اللي هو وبنبص عليها هل هي اكيوت انجل او ولا اوبتيوز انجل. هو احنا بنحط ايدينا يا جماعه تمام كده ولا؟ انا بعمل ايدي كده، والسينر والهايبوسينر كده بحطهم على الكوستال مارجن، وابدا ادفانس صوابعي لغايه ما يلتقوا زي ما الدكتور اسلام قال عن الزيف ستيرنال الزيف ستيرنال جانكشن. واضحه يا نوران؟ ايوه يا دكتور. تمام. الانجل دي هي الانجل. لا لما تبقى ابتيوز هتلاقي المنظر كده، لما تبقى اكيوت هتلاقي كده. الافريج هي يعني زي ما الاسلام قال من 70 ل 110، فيعني مجازا بنقول عليها انها رايت انجل. تمام. بس انا بريح ايديا السينر والهايبوسينر على الكوستال مارجن وادفانس لغايه ما التقي عن الزيف ستيرنال الزيف ستيرنال جانكشن. انت مطالب انك تدي كومنت على كل ايتم في دول وانت بتمتحن في اللوكال اكزامينيشن، سواء في اللونج شيت شورت شيت او في الاوسكي. كمل يا دكتور اسلام. تمام. هي تاني حاجه يا باشا بعد السب كوستال انجل المفروض يعني لو بنبص كده بالترتيب تبقى البلسيشن اللي هي الابيجاستريك بالسيشن. ما انا يا باشا بس
ماشي. ما ما هو انا لان هحاسب الطالب على معلش. الترتيب، ما هو برضه الفكره انه انت حتى لو بتمتحن اه لو بتمتحن في امتحان ماجستير او دكتوراه انا هحاسبك على الترتيب، لان البرايورتيز مهمه جدا. هو الترتيب بعد السب كوستال ده معناه بتظهر ان انت مش الابيجاستريك مرتب، بالسيشن. ده مش معناه انك مش مرتب والايتمز مش في دماغك. كمل اتفضل. تمام. الابيجاستريك بالسيشن دي يا باشا ان احنا بنقف برضو، ننزل على طرف السرير، ننزل لتحت شويه ونقول للعيان انه يوقف نفس، تمام، وبنشوف بقى في بالسيشن ولا ما فيش. ودي ليها 3 اسباب. يعني دي برضو بنعمل لها كونفirmation باي بالبيشن، يبقى يعني انا دي باجي برضو على بتحط جنب ايديه. المريض، باجي على الرايت سايد المريض وبنزل تحت واخلي عنايه تانجنشال للابدون، اقول لو سمحت وقف النفس عشان يعني اشيل الايفكت بتاع ترانسميتد بالسيشن من الريسبيراتوري موفمنت، وببص لو لقيت في بالسيشنز بحط ايدي كده في الابيجاستريك وصوابعي دي في اتجاه الزيف ستيرنم، وابدا احس البالسيشنز جايه منين، بتخبط في ايدي من فوق من الهارت، بتخبط في ايدي من تحت فتبقى جايه من ترانسميتد من الاورطه، او تخبط في الجهه اليمين من الهيباتيك من الليفر. الليفر. تالت حاجه بقى يا باشا اللي وراها بتبص على الدايفركيشن اوف الريكتاي، تمام. اللي هو حاجه اسمها رايزنج اب تيست. رايزنج اب تيست ده ان انت تقول للعيان يهم خلاص ويحط ايده ورا راسه، تمام. يعني العيان بيحط ايديه ورا راسه وانت ممكن كمان وتقول له ايه، ممكن انت تضغط على رجله عشان رجله ما يحركهاش من تحت، وتلاقيه بيهم، تلاقي يعني زي بروتروجن كده في الابدومين، اللي هو ويكنس يعني للايه، لللينيا البا اللي موجوده ما بين الريكتاي مصل. هي اللينيا دي البا اسمها طبعا زي ما انت قلت، اللينيا البا دي الانسيرشن بتاع الاثنين ريكتاي، فما تقول للمريض هم لو هي المصل ويك بتحاول بتبقى بالج بار، تقول للمريض هم كده من غير ما تسند، تمام، وممكن تثبت له زي ما انت بتقول، لكن هو غالبا المريض لما تقول له حاول تهم كده هي بتبقى ايه، واضح الحقيقه. وهنشوف برضو معانا صور للكلام ده عشان ما نبقاش بنقول كلام نظري من غير فضل في الاسلام. تمام يا باشا. بعد الدايفركيشن اوف ريكتاي المفروض الحاجه اللي تقابلنا هي الامبلايكس، ومعاها بقى في موفمنت برضو اللي هي الانتستينال موفمنت. الامبلايكس دي ليها تعليق، بنعمل كومنت على السايد بتاعها، هي المفروض تبقى ميد واي ما بين الزيف ستيرنم وما بين السيمفيسيس بيوبيس، تمام. ليها بقى اسباب انها تشيفت داون وورد او تشيفت تو سايد او تشيفت اب وورد، ليها اسباب كل واحد ليه سبب. تاني حاجه بنعلق على السير. احنا هنا يعني يهمنا الفوكس بتاع الورك شوب دي ان تطلع الفايندنج ازاي وتكتبها ازاي، مش الاسباب. تمام. ممكن نقراها في الكتاب في النظري مش تاني حاجه في التعليق بتاع الامبلايكس بنعلق على الشيب، النورمال بتاعها انها انفيرتد وليها برضو ابنورماليتي ثانيه. ثالث حاجه ان انت بتشوف حواليها دايليتد فين ولا لا، خلاص، اللي هي كابوت ميدوزا. رابع حاجه بنشوف هل فيها ديسشارج، فيها فيستولا ما بين اي حاجه، مثلا بتطلع بطس، بتطلع اسيتيك فلويد، بتطلع مثلا يورين، بتطلع فيفي، تمام. بعد كده بنشوف حواليها نديول ولا لا، بنشوف حواليها كلر، ابنورمال كلر او بيجمنتيشن زي الكولين ساين وكده يعني. ده تعليق الامبلايكس. بعد الامبلايكس بنخش على الانتستينال موفمنت، وديت الكومنت بتاعها بيبقى لا فيزابل لا مش فيزابل، اللي هي فيزابل بريستالسيس ولا ما فيش بريستالسيس، تمام. بعد كده بتشوف السوبرا بيوبيك هير. السوبرا بيوبيك هير ده بيتعلق عليه لا الا ميل ديستريبيوشن لا الا فيميل ديستريبيوشن، تمام. الفرق ما بينهم هو المفروض لو هو ميل يبقى الايبكس متجه لفوق. بيحصل في الليفر سيل بيحصل يعني بيقل البريك داون بتاع الاستروجين، فبيحصل فيميناين اللي هو المثلث يبقى مقلوب، يعني يبقى الايبكس مش بيتشاور لفوق، يعني لوس اوف ميل هير ديستريبيوشن، يعني الهير اللي طالع تمام. في الامبلايكس ما بقاش موجود. ماشي. تمام. بعد كده بنعلق على الابدومينال وول، تمام، بنشوف هل في اديمه حاجه زي كده. واخر حاجه بنعلق عليها هي الاكسترنال جينيتاليا، لو الدكتور الممتحن يعني ايه، يعني بتعرفوا انه في ايتم اسمه الاكسترنال جينيتاليا. هو الحقيقه الابدومينال وول دي بالنسبه لي حاجه غريبه، يعني في الغالب ما بنحطهاش في الميد لاين ستراكشر، يعني الابدومينال وول المقصود بها السكين اكزامينيشن دي بنحطها في ايتم منفصل، فده ما ينطبقش تحت الميد لاين ستراكشر زي ما احنا متفقين عشان ما نتوهش. يا دكتوره نورهان. يا دكتور.
ليك اي كومنت على السلايد اللي انت شايفاها دي؟ انا بس كنت عايزه اسال على حاجه في الامبليكس السايت بتاعها، هل ده احنا بنقيسه ولا هو مجرد انسبكشن بس؟ هو انسبكشن، لو انت شاكه ان المسافه مختلفه ممكن تبداي تستخدميه حاجه تقيسي بيها، سواء مسطره لو معاكي، سواء تستخدمي مثلا البطانيه او الملايه بتاعت العربيه تحطها فوق وتحت وتقيسي لو انت شاكه. لكن لو هي واضحه وضوح الشمس والمسافه فوق اكتر من تحت، ملوش لازمه ان انا اقيس، لان مش محتاج، خلاص الانسبكشن واضح. انا بس قبل ما لو البرنامج فصل، لان احنا بنستخدم نسخه مجانيه، هنرجع تاني نخش على بنفس